بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. صدق الله العظيم. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا قال لفتاه لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك لا كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا صدق الله العظيم. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا قال
فإني نسيت وما أنسانيه إلا الشيطان واتخذ سبيله في البحر قال ذلك ما كنا قال له
علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به قال ستجدني ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا حتى السفينة قال غرق قد جئت شيئا لقد جئت شيئا إمرا قال لا
كلها عم الشيخ محمود كلها غالي. ايه يا عمدة منور يا عمدة. لا خليك الجامع والكنيسه مش جنب بعض زي مش عارف. انا معانا كل الناس خير وبركة يا اخي. هو بس مباشر يعني. بقول الله يا غالي. فلا تصاحبني قد بلغت من لدني الرشاش من غير طلقات. ابو جمعه كان بيقول لك كده. ايوه الزمن ده ما عادش هيرجع. لا خلاص يا باشا. عندي تلاوي لك في رليسي.
يا سلام. قال هذا فراق بيني وبينك قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صدق الله العظيم. ترمي كده وخلاص. سورة قال عنها المصطفى صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف في ليلة الجمعة أو صبح الجمعة كانت له نورا من الجمعة إلى الجمعة. كان اللقاء من سورة الكهف بصوت العلم الكبير القارئ الشيخ عصام الظواهري تكريم فقيدة عموم عائلات أبو كريم السعداوي بعموم قبيلة عرب الهنادي على مستوى اتحاد القبائل العربية. أسأل ربي أن يطيب سراها وأن يجعل قبرها روضة من رياض الجنة. مشاركة للحساروة عبد الجواد كريم وأنجاله، أستاذ محمد ثروت كريم، الشيخ محمود ثروت كريم. مشاركة للأخ الحبيب الأستاذ حامد العربي الأطرش الهنداوي بالعزازي. تقدم باسمهم بالشكر والتقدير لحضراتكم ولعموم مشاركي هذا اللقاء. أسر عائلات البحروة الممثلة في الكابتن شوقي البحراوي. أسر عائلات البلاسي الممثلة في الأستاذ عبد السلام البلاسي وعموم أسرته. شكر وتقدير للسادة أعضاء مقاولي الهندسة الصوتية والإذاعية، مهندس محمد علي الرشاش، معلم وليد المدني، المهندس مصطفى حمودة. شاكرا مشاركي هذا اللقاء كل أحد باسمه. تنفيذ هذا اللقاء على أكمل وجه. امبراطور الصوتيات المتميزة المهندس إسماعيل غريب وأشقائه بالمنصرة. قصور الضيافة المتنقلة وصاحب هذا القصر المشيب على أكمل وجه. أسطورة مخازن فراشة وعمارة الحسد سيد أحمد بالملكيين. أما امبراطور الخدمات الفندقية المتر شوقي عبد الرحيم. وعندك مصور الحفلات الدينية المهندس عبد السقا. أشكر للجميع على هذا اللقاء. الأحبة الكرام، في ليالي القرآن الكريم وما أجمل ليالي القرآن، حين يستمع الإنسان إلى القرآن في ليالي القرآن، حين تصغى الآذان وتستريح القلوب والأبدان، حين تتنزل البركات وتتنزل الرحمات من السماء على المكان ببركة القرآن الكريم، حين يتصل النور من هذا المكان إلى السماء ببركة القرآن الكريم. لأن القرآن حين يتلى في المكان مجودا فيتصل النور من هذا المكان الذي يتلى فيه القرآن إلى السماء ببركة القرآن الكريم الذي مدحه القائل حين قال: هو الإسلام في قلبي هداه، هو القرآن سيف في يدي، هو الدنيا هو الأخرى، فهلا حرسنا حقه سدا قويا، فمنا معشرا كانوا كراما رعوه بكرة ورعوا عشيا، فأولاهم إله العرش حبا وقربهم وناداهم نجيا. إلهي قال لهم لا خوف عليهم لأن لهم مكانهم العلي، فهم هجروا مضاجعهم وإلى الرحمن خروا بكيا،
فهم أضيافه في كل وقت. ومن يكن في ضيفه الرحمن أمسى هنيا، ومن يكن في ضيفه الرحمن يغنم ويسعد، وكان ربي بضيفه رضيا. تعالوا بنا لنعود إلى القرآن الكريم برفقة هذا العلم اللامع المجيد الذي يمتع الأسماع حين يتلو من آيات الله البينات. قارئ ماهر بارع بالقرآن، القارئ الشيخ علي العطار. أسأل ربي له التوفيق ولي ولكم بحسن الاستماع.